ازيكم يا شباب؟ حلقة النهاردة عن المكملات اللي تحتاجها في فترة التنشيف والمكملات اللي تحتاجها في فترة التضخيم. الفيديو ده هيخليك ما تحتاجش لأي مدرب، سواء كنت في فترة التنشيف هتبقى عارف تاخد مكملات ايه او في فترة التضخيم. عايزك تركز معايا لان انت هتلاقي مكملات مشتركة ما بين الفترة دي والفترة دي. مبدئيا عشان تبقى عارف، مرحلة التضخيم دي هي مرحلة اكتساب اكتر كتلة عضلية تقدر تكسبها، ومرحلة التنشيف دي بقى اللي تيجي بعد منها هي اللي انك توصل لأقل نسبة دهون في الجسم، لان الدهون بتغطي على العضلات. لما انت بتنشف اكتر العضلات بتبقى بارزه وبتظهر بشكل احسن زي اللعيبه اللي بتقف على المسرح. انا قلت اوصفهم لك، اخلي الجزء ده كده اللي على جنب ده يخص التضخيم والجزء ده اللي يخص التنشيف. هنمسكهم حاجه حاجه وهتلاقي حاجه متكرره هنا وحاجه متكرره هنا، لكن في حاجات دي خاصه بالتضخيم والحاجات خاصه بالتنشيف. هنبدا بمرحله التضخيم الاول. اولا الواي بروتين اللي هو العادي اللي هو ده اسمه الواي بروتين العادي او واي بروتين كونسنتريت، ده في فتره التضخيم عشان مليان سعرات حراريه. والتاني منه الواي بروتين اللي هو بيبقى اخضر من هنا اللي هو الماس جينر. الماس جينر ده للناس اللي هي حرقها عالي جدا ونحيفه بزياده، لان ده سعراته عاليه، في البروتين متضاف عليه كارب ومتضاف عليه دهون، فده بيكون احسن اختيار للناس اللي هي حرقها عالي جدا بزياده. لكن في ناس لو خدت الماس جينر ده بيقلب معاها ان هو بيعبي دهون، مش بتستفيد منه العضلات قد هو ما بيعبي دهون، فبيكون افضل حل ليها هو الواي بروتين اللي هو العادي ده. يبقى احنا خلينا نقول الجينر او الماس جينر اللي هو اللون الاخضر خاص بالناس اللي هي نحيفه جدا وحرقها عالي جدا، والنوع ده اللي هو الناس اللي عايزه تزيد في الوزن بس الحرق بتاعها متوسط، فعشان جسمها ما يخزنش دهون بتاخد من الواي بروتين اللي هو العادي. الفرق بين ده وبين ده ان الجينر فيه كربوهيدرات وسعراته عاليه، لكن ده ما فيهوش كرب، ده 80% بروتين. كده المكمل رقم واحد في فتره التضخيم الواي بروتين الماس جينر او الواي بروتين اللي هو العادي. رقم اتنين الجلوتامين. بص، الجلوتامين ملوش تأثير مباشر على العضلات، ما بيزودهاش، لكن انت في فترة التضخيم بتاكل كمية اكل كبيرة، دي حاجة بتتعب المعدة. ايه اللي بيقوي المعدة؟ ايه بقى المكمل المخصوص معمول مخصوص للمعدة؟ هو الجلوتامين ده. الجلوتامين طول ما انت مواظب عليه يوميا المعدة عندك هتكون في احسن حال وقادرة تهضم اي اكل انت بتدخله، لان انت لو معدتك تعبت مش هتقدر تاكل، ما قدرتش تاكل جسمك هيضعف، مش هتقدر تروح التمرين، فدي كده حاجة تعرقلك في طريقك. فالجلوتامين مهم جدا عشان صحة الأمعاء. المكمل رقم 3 هو الكرياتين. الكرياتين ده أساسي معاك أكتر من البروتين. البروتين ممكن تقدر تعوضه من الأكل، البروتين موجود في اللحمة وفي الفراخ وفي الأسماك وفي البيض وفي اللبن وفي كل حاجة، لكن الكرياتين صعب جدا ان انت تاخده من الاكل. انت عشان تاخده من الاكل، عشان تاخد الجرعه اليوميه بتاعتك من الاكل اللي هي 5 جرام، محتاج تاكل كيلو لحمه حمراء من غير دهون. فده مهم جدا. ايه اهميته؟ بيخليك تقدر تشيل وزن عالي وتتطور في الاوزان كل مره عن مره. من غير الكرياتين هتلاقي كل مره بتروح بتشيل نفس الاوزان هي وده مش هيعمل تطور عضلي. لازم كل مره تروح تزود الحمل على عضلاتك عشان العضلات تكبر وتبقى قادر انها تشيل وزن اتقل عن المره اللي فاتت واللي قبلها. تاني حاجه بيعملها، في هرمون في الجسم اسمه المايوستاتين. المايوستاتين ده اللي بيخلي الجسم بعد ما يزيد عضلات بيرجع تاني يلمها ويكششها. ليه؟ عشان العضلات ما تبقاش مترهله. ده بيقلل من نشاطه، فبيسمح للعضلات انها تكبر. والعضلات وهي بتكبر بيخش جواها المغذيات زي الميه والفيتامينات والمعادن والبروتين. فده موضوع ان الكرياتين بيخلي العضلات مترطبه وجواها ميه، مش ميه تحت الجلد، لا ميه جوه العضلات، عشان تفرق. ميه تحت الجلد دي مصيبه. اهم ميزه انا بشوفها في الكرياتين لما عضلاتك بتكبر، وانا قلت قبل كده كتير ان العضلات دي الياف نشطه بتحرق الدهون اللي حواليها، فده هيعتبر بيساعد في حرق الدهون. فهتلاقيه معانا برده في التنشيف. اساسي في لعبه كمال الاجسام هو الكرياتين، سواء في المرحله دي او في المرحله دي، بس طبعا خلينا دلوقتي في مرحله التضخيم. المكمل رقم 4 المالتي فيتامين. المالتي فيتامين ده ضروري جدا جدا جدا. بص، انت هتاكل براحتك بس الاكل ما فيهوش كل الفيتامينات والمعادن اللي جسمك محتاجها والعضلاتك محتاجها عشان تكبر. وكمان المالتي فيتامين هيحسن من امتصاص الفيتامينات والمعادن اللي جوه الاكل، يعني عشان يستفاد من حاجه بتدخله حاجه تانية معاها عشان يحسن من امتصاصها. اكتر مصدر فيه فيتامينات ومعادن هو الخضار والفاكهه، وطبعا مش كلنا لينا تقل عليها ولا بنعرف نلم الفيتامينات والمعادن اللي جسمنا محتاجها من الاكل، فبنضطر بيبقى اساسي عندنا في فتره التضخيم اللي احنا ناخد المالتي فيتامين. بعد ما بتتطور شويه ونسبه عضلاتك بتزيد بتبتدي تاخد كل مكمل لوحده، يعني بتاخد الزنك لوحده، بتاخد فيتامينات بي المركبه لوحدها، بتاخد المغنيسيوم لوحده، بتاخد فيتامين سي لوحده، لان الحاجات دي طول ما انت بتاخدها لوحدها بيكون التركيز بتاعها اكتر. المالتي فيتامين بيكون فيه كل الفيتامينات والمعادن لكن بتركيز قليل. كل ما انت عضلاتك بتزيد كل ما جسمك بيحتاج لنسبه اكبر، بس وقتها طبعا برضو مش هتقطع على المالتي فيتامين، لان زي ما قلت لك في فيتامينات بتشتغل مع فيتامينات ومعادن بتشتغل مع معادن. يعني وده هياخدنا للنوع رقم 5 في المكملات الضروريه في مرحله التضخيم، الاوميجا 3.
الاوميجا 3 دوره اساسي جدا جدا، لان هو بيقلل الالتهابات بتاعت الجسم من جوه، والاربطه والاوتار. الناس اللي اربطه الكتفها بتوجعها او عندها تنس قلب في الكوع، احيانا بيكون الجسم فيه التهابات من جوه، الاوميجا 3 بتحاول انها تعالجها. وكمان دوره الاساسي ان فيه فيتامينات ومعادن بتدوب في الدهون الصحيه، زي فيتامين د وفيتامين اي وفيتامين كي وفيتامين اي. فلازم وانت بتاخد المالتي فيتامين تاخد معاه الاوميجا 3، لان هو هيحسن من امتصاص الفيتامينات والمعادن اللي فيه. الفائده الثالثه ليها انها بتحسن من صحه القلب، طبعا دي حاجه كلنا عايزينها حتى لو انت بتلعبش حديد. رقم 4 بتزود التستوستيرون عند الرجاله، طبعا انت بعد المعلومه دي هتنزل تشتري علبتين. الميزه الخامسه لما هي تساهم في تكبير العضلات، ده برضو بيساعد على الحرق. انت شفت هي جايه ازاي؟ انا مش بقولك ان الاوميجا 3 بتحرق دهون، لا الاوميجا 3 ما بتحرقش دهون، بس هي بتعمل عوامل بتخليك بتساعدك تعمل عوامل بيها بتحرق الدهون. المكمل رقم 6 البيتا الانين. هو طبعا انا مش بستخدمه، مش هتلاقي له علبه في دول، لان انا باخد النسبه بتاعته اللي انا محتاجها. هو طبعا المفروض اخده لوحده، بس انا ما وصلتش لمرحله ان انا خلاص باخده لوحده. هو اصلا كل فايدته ان هو وانت بتلعب بيقلل الحرقان شويه بتاع العضلات. تجمع حمض اللاكتيك اللي بيبقى على العضلات وانت بتلعب بيبقى محتاج البيتا الانين يقلله شويه عشان تقدر انت تكمل التمرينه بتاعتك للاخر وانت بنفس التحمل وبنفس القدره. نخش على المكمل رقم 7 بقى اللي فيه بيتا الانين، هو البري ورك اوت. ده بيتاخد قبل التمرين، من الاخر بيساعدك ان انت تكون وحش في التمرين، وبيسمح لك ان انت تقلل وقت الراحه ما بين المجاميع، لان زي ما قلت لك عنصر البيتا الانين اللي فيه بيقلل حرقان العضلات. فالبيتا الانين نفسه مش ضروري، يعني الاساسي اللي انت تاخد مثلا بري ورك اوت. البري ورك اوت هيكون فيه نسبه اللي يساعدك، وكمان فيه كافيين وفيه سيترولين، فيه كذا حاجه بتساعدك على التنشيط ساعه التمرين. المكمل رقم 8 هو الامينو اسيد. ده اشهر حاجه من زمان في لعبه كمال الاجسام، بيقول لك العيل ده ضرب امينو، هو ده بقى الامينو. هو مش بالصوره اللي انت مفكرها. الامينو ده عباره عن ايه؟ خلاصه البروتين بتاع اللحمه، وخلاصه البروتين بتاع السمك، وخلاصه البروتين بتاع الفراخ، وخلاصه البروتين بتاعه البيض، كلها بتبقى في حبايه واحده. فده اساسي معاك في التضخيم، لان في التضخيم انت بتكون مهتم بالكارب اكتر من البروتين، بعكس التنشيف انت مهتم بالبروتين اكتر، فانت ممكن تدخل الاحماض الامينيه كلها، لان انت تركيزك كله على البروتين عشان ما تخسرش عضلات وعشان تحرق دهون اكتر. خلينا دلوقتي في التضخيم عشان ما لخبطكش. يبقى كده الامينو من ضمن المكملات الاساسيه بتاعه التضخيم، لان انت بتبقى مركز في الفتره دي على الكارب مش على البروتين، لان الكارب هو اللي بيزود الوزن، وعلى فكره الكارب هو اللي بيزود العضلات مش البروتين. يعني لو العضله 30% بروتين فيها 70% منها كارب. عشان كده اللعيبه اللي بتطلع على المسرح برغم ان هي بتبقى واخده هرمونات كتير عشان ما تخسرش عضلات كبيره في فتره التنشيف، لانها برضو بتخسر حوالي 20-30% من عضلاتها وهي واقفه على المسرح. هو التنشيف كده، في التنشيف لازم تخسر جزء من عضلاتك مع الدهون اللي انت بتخسرها. ليه؟ لان العضلات عايزه فائض من السعرات. لما انت تعمل عجز في السعرات عشان تنزل دهون جسمك، ما هينزل معاها برضو عضلات. فاللي بياخد هرمونات بتلاقيه زي المنظر اللي انت بتشوفه كده على الستيج، لكن لو انت ما بتاخدش هرمونات وجيت تنشف هتلاقي نفسك فلات شويه، مش المنظر اللي انت متخيله اللي انت بتشوفه على المسرح. دي كده مكملات التضخيم. هنخش على مكملات التنشيف. لو انا نسيت مكمل او حاجه ممكن تسالني عليه في التعليقات وانا هبقى ارد عليه اقول لك ده في التضخيم ولا في التنشيف. اولا البروتين. البروتين بيكون يا اما الايزوليت اللي هو الاصفر اللي تحت ده، يا اما الهيدروبي. ايه الفرق ما بين دول وما بين دول؟ السعرات واللاكتوز. ده بيتنقي اكتر فنسبه اللاكتوز فيه قليله جدا. الهيدروبي ما فيهوش لاكتوز بقى، هو بروتين بس، فعشان كده تلاقي ده اغلى نوع فيهم، اللي هو الهيدروبي ده اغلى نوع فيهم كلهم. وكمان عشان ده ما فيهوش اي كارب ولا اي سعرات ولا اي حاجه غير ان هو بروتين صافي، ده ممكن تاخده بعد التمرين مباشره لان هو مش هيرفع لك الانسولين، ما فيهوش كارب، هو بروتين بس. الكارب هو اللي بيرفع الانسولين. انا عايز اقول ملحوظه على انواع البروتين، بس النوع المسجنر مش افضل حاجه اللي انت تاخده، لان انت ما تعرفش الكربوهيدرات المصنعه اللي هم عاملينها من ايه، ما جايز تكون معظمها سكريات. الكارب بالذات ما تشتروش مصنع. الافضل ان انت تاكل بطاطس، بطاطا، رز، شوفان، الحاجات دي هتكون احسن من مكمل الكارب. المهم نرجع تاني لمكملات التنشيف. يبقى كده عرفت الواي بروتين، النوع البروتين اللي انت هتاخده في مرحله التنشيف، الايزوليت او الهيدروي. يبقى كده نوع رقم 1 في التنشيف هو البروتين، زي التضخيم بالظبط، بس ده انواع وده انواع عشان ما تتلخبطش. وعلى فكره لو انت في مرحله التضخيم بس بطنك بتتعبك من اللاكتوز، في ناس كتير قوي عندها حساسيه لاكتوز، بطنها بتتعبها من اللاكتوز، بيجيلها اسهال وبتتبهدل، ممكن برضه تاخد الايزوليت حتى لو انت في التضخيم عادي. زي ما قلت لك سعراتك انت هتاخدها من الكربوهيدرات مش من البروتين. الحاجه رقم 2 في مكملات التنشيف برضه هو الكرياتين. الكرياتين زي ما قلت لك هو ده الحصان الاسود اللي بيبقى في المرحلتين، اساسي للاعب كامل الاجسام ان هو ياخد كرياتين عشان الفوائد اللي احنا قلناها. رقم 3
برضو المالتي فيتامين اساسي معانا، يمكن اكتر كمان من مرحله التضخيم، لان في التضخيم انت بتاكل اكل كتير، لكن في التنشيف تبقى ملتزم بدايت معين، وغالبا ما بيكون فقير شويه بالعناصر الغذائيه، لان في الفتره دي بيبقى التركيز كله على البروتين، فده اساسي. وبما اننا قلنا ان ده اساسي، يبقى المكمل رقم 4 اللي اساسي برضو معاه هو الاوميجا 3. يمكن كمان الاوميجا 3 في التنشيف بناخدها بنسبه اكبر، عشان زي ما قلت لك ان هي تساعد معانا في زياده الحرق. طبعا في من ضمن المكملات البي سي دبل اي، بس انا ما ذكرتوش ليه، حتى انا مش جايبه عندي، لان هو ملوش لازمه لا في التضخيم ولا في التنشيف. اي حد يتكلم عنه ان هو حلو وواو، وده بيعمل دعايه عنه عشان انت تشتريه، لكن هو بجد منتج ملوش لاي لازمه. وفر فلوسك، جسمك بينتج الاحماض الامينيه دي. الاحسن منه بقى والمفروض ان انت تشتريه فعلا الاي دبل اي، لان الاي دبل اي دي الاحماض الامينيه اللي جسمك ما بيقدرش يعملها، ومحتاجها طبعا. العضلات محتاجه كل الاحماض الامينيه عشان تكبر. وكمان الاي دبل اي بيتاخد وسط التمرين عشان بيقلل الاجهاد، بيخليك زي ما دخلت زي اخر دقيقه في التمرين هي بنفس الطاقه والقدره بتاعت اول دقيقه في التمرين. فالاي دبل اي هيبقى كويس جدا في التنشيف، لان وانت بتقلل الكارب بيكون معدل الاجهاد بتاعك سريع، لان الكارب هو مصدر الطاقه بتاع الجسم. لما بتقلل الكارب بتبقى معرض للاجهاد بسرعه، فبتاخد الاي دبل اي. انا طبعا علبته مش هنا لان انا لسه ما جبتوش، بس هجيبه يعني. المكمل رقم 7 من مكملات التنشيف الاشواجندا، اللي هي دي. الاشواجندا دي المفروض ان هي عشبه مطحونه بناخدها، فائدتها ان هي بتعمل ريلاكس لاعصابك، وطول ما انت الكورتيزول عندك مش مفرز في جسمك بشكل كبير وعندك هدوء كده، التستوستيرون بيزيد. ما هو في علاقه عكسيه ما بين التستوستيرون والكورتيزول، الكورتيزول زاد التستوستيرون قل والعكس، فالاشواجندا بتقلل الكورتيزول، فبالتالي التستوستيرون هيترفع. لكن انت لو جيت سالتني يا بيتر هل ده مكمل اساسي احط فيه فلوس لو الدنيا مضايقه معايا، هقول لك لا. من ضمن مكملات التنشيف طبعا اللي هي رقم 1 بالنسبه لناس كتير، حوارق الدهون. انا ما بنصحش بيها وما بحبهاش، لان هي مش زي ما انت مفكر، مش زي الكلام اللي انت بتسمعه في الاعلانات بتاعتها. مساوئ حوارق الدهون اكتر من مكاسبها. طب ايه هي مساوئها عشان تبقى عارف؟ اولا ضغط الدم بيرتفع، سرعه ضربات القلب بترتفع، ارق بالليل ما بتعرفش تنام، 4 بتزود التوتر. في مقابل الاربع مساوئ دول هتاخد منها ايه؟ لو انت في رحلتك عايز تخس 10 كيلو، هي هتساعدك في 1 كيلو بس من ال10 كيلو دول، ويمكن كمان اقل من 1 كيلو. فانا هعاني من 4 حاجات في مقابل حاجه واحده بس، وياخدها كامله يا ما ياخدهاش. والاسوأ ان بسبب تهافت الناس عليها ان هي فكرت ان دي هتحرق لها دهون وهي نايمه، الانواع بقت كتير وبقت 80% منها مضروب. المكملات كلها يا شباب خدوا بالكم، في منها كتير قوي مضروب، وفي كتير منها سليم. ده في براند مكملات بيعمل اعلانات مع ويجيب كباتن يعملوا اعلانات عنه وكود خصم وما اعرفش ايه، اتقفلوا فرعين قريب، واحد في شبرا واحد في المنصوره، بسبب ان هو بيبيع مكملات مضروبه. انت خد بالك انت بتشتري من مين، لازم يكون حاجه معروفه، حاجه ليها ثقه. المكمل رقم 8 في فتره التنشيف هو الارجينين. طبعا الارجينين ناس كتير قوي بتحبه، او لو انت ما تعرفش الارجينين ده بيعمل ايه انا هقول لك. العروق البارزه اللي بتبقى في شكل الجسم اللي كله بيبقى عاجباه قوي دي، هي بتكون سببها مكمل الارجينين. الارجينين بيوسع العروق، فبيخلي مجرى الدم فيهم اكتر، فبيعمل بامب في العروق. وبالمناسبه الارجينين موجود في البطيخ، بس في ناس اتعودت ان هي تاخده كمكمل يومي عشان تحس ببامب في التمرين. انا عايز اقول حاجه بخصوص العروق دي يا ابني، ما تفرحش بيها. العروق بتاعتك لما تبقى بارزه قوي، انت عارف لو انت في خناقه وواحد نتشك موس في العرق، خلاص انت كده مت، انت فرحان بايه؟ لو انت لاعب وعايز فتره العروق دي تبقى فتره اليومين بتوع المسرح بس، ماشي تمام جدا. لكن انت مش هنعيش بقى طول الوقت بقى ما نفخين عروقنا. ولو انت نسبه الدهون زياده في جسمك وقعدت تاخد في ارجينين مش هتلاقي برضه ان الدهون هتبقى مغطيه عليها. المكمل رقم 9 في فترة التنشيف هو برضو البري ورك اوت، ده برضو موجود معانا، وبالاخص بقى في فترة التنشيف، لان زي ما قلت لك انت بتكون مقلل الكربوهيدرات في مرحلة خسارة الدهون، فيبقاش عندك طاقة اللي انت تتمرن. فالبري ورك اوت بيساعدك في الفترة دي ان انت تقدر تتمرن بقوة حتى وانت عامل عجز في السعرات ومقلل الكرب. انا اكتر وقت باخد فيه البري ورك اوت بيكون في فترة الصيف، لان الحر بيشفط طاقة الجسم، بيخليك مش قادر تعمل اي حاجة. فده اليوم بقى اللي انا بالنسبه لي بيكون ده مهم عندي. فزي ما قلت لك المكمل ده مهم فتره التضخيم وفتره التنشيف. في النهايه حابب اقول لك ان كل ده اسمهم مكملات يعني بيكمل حاجه. ايه هي بقى الحاجه اللي بيكملها؟ وهي الحاجه الاساسيه ورقم 1 الاكل بتاعك. لو انت خدت المكملات دي كلها بتاعت التضخيم وانت مش بتاكل كويس ومش بتدخل عدد الوجبات بتاعتك كامله، مش هتزيد، دي مش هتعمل حاجه لوحدها. ولو انت بتاخد مكملات التنشيف كلها وفاتح على الفاست فود والمقلي والسكريات والحلويات والكيك والكلام ده كله، برضه مش هتخس.
الاساسي ورقم واحد هو الدايت. وعلى فكره دايت يعني نظام غذائي. لو انت عايز تزيد في الوزن هتعمل دايت، لو انت عايز تخسر دهون هتعمل دايت. الدايت يعني نظام غذائي، الدايت مش يعني جوع. الدايت معناه التزام بخطه معينه لفتره معينه عشان اوصل للهدف اللي انا عايزه. لو انت جيت تسالني يا بيتر ينفع اعمل تضخيم او تنشيف من غير ما اخد اي مكملات خالص، اقول لك اه طبعا ينفع. طول ما انت حاسب نسبة البروتين اللي انت عايز تاخدها قد ايه في اليوم وبتاخدها كاملة، ونسبة الكارب قد ايه وبتاخدها كاملة، وفترة التنشيف بتبقى عارف ازاي النسب اللي جسمك محتاجها عشان تعمل عجز في السعرات، انت مش محتاج المكملات دي في اي حاجة. انت لو بتقدر تدخل في يومك فاكهة وخضار كتير انت كده مش محتاج المالتي فيتامين. لو انت بتاكل اسماك بحرية واسماك دهنية في الاسبوع مثلا مرتين ثلاثة انت كده مش محتاج الاوميجا 3. لو انت بتقدر يوميا تدخل احتياجك اليومي من البروتين انت كده مش محتاج الواي بروتين. بالنسبه مثلا حاجه زي البري ورك اوت، انا عايز اقول لك افضل بري ورك اوت في العالم مش ده ومش القهوه ومش المشروبات الطاقه ولا اي حاجه. افضل بجد حاجه النوم كويس. انت لو نايم كويس وجسمك مرتاح بص هتقوم تدغدغ الدنيا، هتبقى مش محتاج اي حاجه خالص من المكملات بتاعه الطاقه دي. المكمل اللي بصعوبه ممكن تاخده من الاكل هو الكرياتين. فانت لو معاك فلوس على قد مكمل واحد حطها في الكرياتين، والباقي عوضه كله من الاكل. فانت لازم تذاكر كل حاجه، لازم تعرف ايه البديل بتاعه ايه. طب ما انت ممكن يكون مثلا انت ماشي على مكملات بس انت اتفاجئت مثلا المكمل اللي معاك هي العلبه فضيت، هعمل ايه لحد ما اجيب تاني؟ لازم تعرف تصرف نفسك. واهم حاجه تحطها في بالك ان المكملات دي مش حقنه لهيطه، مش هتاخدها هتبقى هالك وضخم. المكملات دي حاجات ما تزنقش نفسك فيها. انا شفت حد على الفيس يا جماعه بيقول في مكان بيبيع مكملات بالقسط. يعني يا راجل هتتداين عشان تجيب مكملات؟ انا بكلمكم زي اخواتي، عشان كده بقول لك ايه الضروري وتجيبه وايه اللي انت عايز ما تجيبوش ما تجيبوش، وايه اللي ملوش لازمه وانا اصلا ما ذكرتوش اصلا في الفيديو. ما تزنقش نفسك في حاجه وما ترهقش نفسك خالص بالموضوع. والاهم برضو لو انت معاك فلوس راح تشتري حاجه لازم يكون الحاجه دي اللي انت بتشتريها مش مضروبه، عشان غير اللي انت بتدفع فلوس على الارض انت هتوجع بطنك، انت هتتعب منها. اللي مش عارف يجيب منين حاجات اصليه وكويسه ممكن يكتب لي في تعليقات هو من بلد ايه او محافظه ايه، وانا احاول ادور له في الموضوع واقول له اقرب حاجه ليك ايه جيب منها تكون مضمونه وكويسه. سهل الدنيا على نفسك، ما تخليش اللعبه حمل مادي عليك لان كده هتيجي في وقت وهتبطلها. اللي محتاج يسال عن اي مكمل تاني او اي حاجه انا ما ذكرتهاش يكتبها لي في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في القناه واشوفكم الحلقه الجايه.